بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع يا كافي يا شافي، يا معيد يا مبيد يا كافي يا شافي، يا مفيد يا مدبر يا كافي يا شافي، يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي، يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا منيع يا سميع يا كافي يا شافي، يا جليل يا جميل يا كافي يا شافي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وأوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه، واخلف علي كل غائبة بخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا سهلا. يا بديع يا رفيع يا كافي يا شافي، يا معيد يا مبيد يا كافي يا شافي، يا مفيد يا مدبر يا كافي يا شافي، يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي، يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا منيع يا سميع يا كافي يا شافي، يا جليل يا جميل يا كافي يا شافي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا
والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وأوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا سهلا يا بديع يا رفيع يا كافي يا شافي يا معيد يا مبيد يا كافي يا شافي يا مفيد يا مدبر يا كافي يا شافي يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي يا منيع يا سميع يا كافي يا شافي يا جليل يا جميل يا كافي يا شافي يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وأوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس
الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه واخلف علي كل غائبة بخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا سهلا.